سلام الله عليكم. Welcome to our series Learn Arabic by Movie Clips by Medina Arabic. Today we will learn new Arabic words and sentences through new short scene. Medina Arabic, your portal to learn Arabic. Now let's listen carefully to the scene. إذن لي يا شيخنا. يا أبا المغيرة. نعم يا أبا عبد الله. أين صاحبك لم أره منذ يومين؟ ابن حنبل إنه موعوك قليلا. أحمد مريض؟ لما لم تخبرني من قبل؟ إنه وعك بسيط لا داعي للقلق عليه يا شيخنا. كيف لا أقلق يا أبا المغيرة؟ على من نقلق إذن؟ إن أحمد واجبه كبير وزيارته علينا واجبة. هيا أيها الإخوة لنزور أحمد بن حنبل. على بركة الله. هيا يا أبا ثور. لو أجلت ذلك إلى الصباح يا أبا عبد الله فقد تأخر الوقت. لا يا أبا ثور، علمنا بمرضه الآن يوجب زيارته الآن. هيا. Now to the word by word explanation. إذن imperative verb meaning give me the permission. لي to me or for me. يا شيخنا أو our شيخ. إذن لي يا شيخنا. إذن لي يا شيخنا. يا أبا المغيرة أو أبا المغيرة. يا is a vocative article. نعم يا yes أو يا أبا عبد الله. يا أبا المغيرة. نعم يا أبا عبد الله. يا أبا المغيرة. نعم يا أبا عبد الله. أين صاحبك؟ Where is your companion? أين where your companion صاحبك. لم أره I haven't seen him. منذ يومين since 2 days. لم أره منذ يومين. أين صاحبك لم أره منذ يومين؟ أين صاحبك لم أره منذ يومين؟ ابن حنبل إنه موعوك قليلا. ابن حنبل the son of Hanbal, the great Imam of Islamic fiqh or Sharia. إنه موعوك he is indisposed. قليلا a little. إنه موعوك قليلا. ابن حنبل إنه موعوك قليلا. ابن حنبل إنه موعوك قليلا. أحمد مريض. مريض means sick or ill. أحمد مريض. أحمد مريض. أحمد مريض. لما why preposition لي plus the questioning noun ما but the long alif of ما is shortened to فتحة. لما. لما لم not تخبرني. why didn't you تخبر tell me. why didn't you tell me. من قبل before. لما لم تخبرني من قبل. لما لم تخبرني من قبل؟ لما لم تخبرني من قبل؟ إنه it's indeed وعك بسيط. وعك sickness بسيط simple or slight. إنه وعك بسيط. لا داعي there is no need للقلق to worry عليه about him. يا شيخنا أو our شيخ. لا داعي للقلق عليه يا شيخنا. إنه وعك بسيط لا داعي للقلق عليه يا شيخنا. إنه وعك بسيط لا داعي للقلق عليه يا شيخنا. كيف how لا أقلق how don't I worry. يا أبا المغيرة أو أبا المغيرة. كيف لا أقلق يا أبا المغيرة. كيف لا أقلق يا أبا المغيرة؟ كيف لا أقلق يا أبا المغيرة؟ على من on whom نقلق we worry. إذن about whom we should worry then. على من نقلق إذن. على من نقلق إذن؟ على من نقلق إذن؟ إن indeed أحمد واجبه كبير. واجبه his duty or the duty that we should do for him. كبير is a big or great. إن أحمد واجبه كبير. وزيارته
his visit or the visit to him علينا on us واجبة obligatory وزيارته علينا واجبة. إن أحمد واجبه كبير وزيارته علينا واجبة. إن أحمد واجبه كبير وزيارته علينا واجبة. هيا let's go. أيها الإخوة. أيها also a vocative article. الإخوة brothers. Let's go brothers. هيا أيها الإخوة. لنزور to visit. لنزور أحمد بن حنبل. هيا أيها الإخوة لنزور أحمد بن حنبل. هيا أيها الإخوة لنزور أحمد بن حنبل. على on or with بركة الله with Allah's blessing. على بركة الله. على بركة الله. على بركة الله. هيا يا أبا ثور. Let's go أبا ثور. هيا يا أبا ثور. هيا يا أبا ثور. لو أجلت if you postpone ذلك that إلى الصباح to the morning يا أبا عبد الله أو أبا عبد الله. لو أجلت ذلك إلى الصباح يا أبا عبد الله. لو أجلت ذلك إلى الصباح يا أبا عبد الله. لو أجلت ذلك إلى الصباح يا أبا عبد الله. فقد indeed تأخر الوقت. The time is too late. تأخر is a verb. The time became very late. فقد تأخر الوقت. فقد تأخر الوقت. فقد تأخر الوقت. لا يا أبا ثور. No أبا ثور. لا يا أبا ثور. لا يا أبا ثور. علمنا our information. It's a verbal noun of the verb علم. علمنا our information or our knowledge بمرضه with his sickness. Now الآن يوجب make it obligatory. زيارته make his visit obligatory. الآن now علمنا بمرضه الآن يوجب زيارته الآن. هيا let's go. علمنا بمرضه الآن يوجب زيارته الآن. هيا. علمنا بمرضه الآن يوجب زيارته الآن. هيا. I hope you like this video. If so, please don't forget to like, subscribe, share and hit the notification bell to receive about any new video we upload.